ومشان هيك جبت لك عرض غسالة جديد ب 299 بدل ال 759 يورو، في عليها تخفيضات بالضبط 60%. وراح اورجيك خطوة بخطوة كيف فيكم تطلبوها. تعالوا معي لورجيكم كيف. كالعادة أصدقاء، بس تكونوا عم تشوفوا الفيديو تبعي كبسوا على هاي الصورة هون وروحوا على الرابط اللي محطوط هون بالصفحة الشخصية. راح حولكم على هاي الصفحة، بننزل لتحت بنروح على تخفيضات على كل الماركات وراح حولنا على هذا الموقع. نصيحة لكل حدا لسه ما تابعه يتابعه لأنه في عروض كتير حلوة. ندخل لهون على الحالات وهون بنلاقي العروض الحالية والروابط تبعها مثل هذا الرابط. راح نكفي هون لحتى نوصل لعرض الغسالة. هذا هو عرض الغسالة، بنكبس عليه وبنكبس على الرابط. راح حولنا على الصفحة اللي مقدمة العرض واللي هي حاليا هون الميديا مارت. بننزل لتحت شوي او بنعطيه دغري عند فاغن كورب. ندخل على الفاغن كورب نعطيه 9 دانكي ونعطيه متابعة، انه ما بدنا شيء اضافي. اعطيناه متابعة ونعطيه تسو كاسة. هلا انا حطيت تنتين بالكاسة مشان هيك كان السعر اغلى. بنعطيه فايتا اوني ان ميلدن. راح حولنا على هاي الصفحة هون صفة سهلة. راح تحط اسمك الاول، عفوا لا، راح نحط الاسم الاول، الاسم الثاني، رقم البريد تبع المنطقة، اسم المدينة تبعك، الشارع، ورقم المنزل، تليفون والايميل. وبعدين بنعطيه متابعة هون. راح حولنا على الدفع، ومن هون بندفع وبنطلبها للغسالة. وما في اسهل من طريقة الطلب هاي. اصدقاء ما تنسوا تشاركوا الفيديو وتتابعون لحتى ما يفوتكم اي عرض حلو ومميز. نتمنى النجاح والتوفيق. سلام.